السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الرحمن. أمسنا سوي سبيشال اوفر هذه تريبل سوبر كواليتي زورا. هذه أمسنا سبيشال اوفر سوي. ما شاء الله تبارك الرحمن. اليوم يجي مال هذه 3 تشيس. هذه 4 يعني اوردر. بعدي 5 2 اوردر. ما شاء الله تبارك الرحمن. واجد حلو هذا. واجد حلو. بعد أنا هدية اكسترا هدية هاي عود. هذه 3 اكسترا هدية 3 اكسترا هدية. بعد هذه 5 شيل. بعد 1 أنا اكسترا مال هندي تراد. بعدين فيتنامي عود. هذه تايجر هذه هلون 1 اكسترا يعني 5 اكسترا نعطي سناي طبيعي سناي هذا ميكس 1 اكسترا نعطي. ما شاء الله تبارك الرحمن. واجد حلو هذه كلها. حياك مال محل ملنا باول بحرين في موجود. هاي شوف ما شاء الله ما شاء الله. هذه 3 بودية 3 اوردر. هذه 3 اوردر مال بودية. هذه 1 اوردر مال سار. 1 سار الاثنين هذه رفع 5 هذا رفع. ما شاء الله تبارك الرحمن. حياك مال محل ملنا باول بحرين في موجود. حياك.